مربوحه. والخضراوي لاوي لاوي والميمة لولاوي. يا دمي حار وما نوليش والخضراوي لاوي لاوي والميمة لولاوي. واش راكم؟ عباكم كنت à chaque fois نروح للستاد في الكوت ديفوار كانوا يديروا عليا des stories ويقولوا ولا des publications ولا في فيسبوك ولا في تيك توك، يقولوا بسبب هادي خسرنا. اليوم ربحتوا ب5. واش راح تقولوا مثلا؟ اليوم ربحتوا ب5 كي انا رحت للستاد. دوكا ما تقدروش تقولوا زعما اليوم ربحنا بسببها. واحد واش قال في les commentaires تاعي لونا قسما بالله قراني قاعدة نموت بالضحك وقبيله، قال لهم بسبب مايا ربحنا غير ب5. قالوا كان ماشي معايا نربحوا ب10. رجلاوي راك تكذب. L'essentiel c'était magnifique, c'est très très bonne expérience. عجبني الحال بزاف. انا رحت déjà stade تاع براقي، رحت ل cinq juillet، رحت mais هذا ستاد تاع تيزي وزو c'est la première fois ويهبل. Il est immense, c'est très propre, c'est grand.